لفت المشاكل، لفت الطلايب. شوف يا هذا. هلا الله ابو الخير، الله ابو الخير. اوه ديريس، سالفة مو زينة. ايه. سيد لوي. شغله وجعانه. ابو اللول. يا بعد روحي. ايش تسوي؟ شنو؟ شنو هالموضوع مال فراري؟ اي. طيب لا تضيش خلقي. اي فراري لا. خلي لا. يسولف لنا على موضوع استاذ كريم ذاتي. كريم الشيخ هذا ابو محمد. اي، شلون انقلب؟ يابا الناس ما تدري. لا ما يدرون. ما يدرون. المكسور ايده؟ اي، مو هو طيب. اي. ورواحة حلال. وعلى الواحد حلال. اي، عابر الشارع واكو واحد داعمه بسيارة وعايفه وشارد. هو ايش راح يجيب؟ يجيب صمون. كان اجيب رقي، شو يصير فيه؟ ندري يخطفوه صغيرون، تجيب صمون الصبح. ايش تجيب؟ ما اتخيلك هيك لابس بازه، نعال ابو الاصبع مكرم السامع. هذا الدنيا مخلعة. داجت ام محمد. بين الخوف من النسواني. ترى ابو محمد ما يخاف من مرته، بس احنا جاي شعب هو ما يخاف، يرجف.